السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه تفوق بامتياز. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا الريزومي ديال لي شابيتر ديال لو رومون لو ديرني جور دان كونداني. ديجا حطيت لكم قبل بزاف ديال الفيديوهات اللي فيهم تلخيص تاع الفصول اللي قبل، وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا التلخيص وغادي نبداو من الفصل 31 اللي توقفنا فيه. نتمنى ان كلشي يتفاعل مع هذا الفيديو، وما تنساوش تدعيو مع الاب ديالي بالرحمه والمغفره ومع جميع الاباء ديال المسلمين. ونبداو على بركة الله تلخيص تاع الفصل 31. La visite de l'architecte qui informe le condamné d'un ton ironique que la rénovation de la prison aura lieu dans 6 mois. حنا عارفين ان لو كونداني صافي هزوه من السجن الاول اللي هو بيساتر، حيت هذاك هو النهار ديال الاعدام ديالو، وداوه للمكان الثاني اللي هو الكونسيرجوري اللي وصل ليه مع 8:30 ديال الصباح. لو كونداني مني كان في واحد الغرفه في واحد الزنزانه في الكونسيرجوري، جا هاد لارشيتكت، هاد المهندس هذا جا باش كياخذ العبارات ديال الحيط، وبدا كيستهزئ وكيقول له كونداني بواحد الطريقه اللي هي ساخره بان غيعاودوا يديروا التاهيل من هنا واحد 6 ديال الشهور. يعني كيضحك على لو كونداني انه غيكون هو ديجا مات وما يعني ما غيحضرش لهاد الاعاده الهيكله ديال الكونسيرجوري. لو شابيتر 32. Le nouveau gendarme stupide et superstitieux demande au condamné de le visiter dans ses rêves après son exécution. Le condamné ديالنا جا كيحرصوا واحد الجندارم واحد اخر، وهاد الجندارم الثاني اللي جا ستوبيد يعني مكلخ، وسوبرستيتيو يعني كيامن بهادشي ديال الخرافات. اشنو قال لو كونداني؟ de le visiter انه يجي يزورو دون سي غاف في الاحلام ديالو ابري سون اكزيكسيون من بعد ما يعدمو. قال له كونداني مني يعدموك اليوم وداكشي يجي في الليل الاحلام ديالي. لاش غيجي عنده؟ بوغ لوي اكوردي لي 3 بون نيميرو غانيون على لوتوري، باش يقول لي دوك 3 الارقام اللي غادي يربحوا في اللوطو، حيت عارفين ان هاد لو جوندارم هذا يعني كيقمر بزاف. وقال له كونداني انت مني غادي تموت جي عندي وقول لي شكون هما الارقام اللي غادي يربحوا. Le condamné lui demande en contrepartie ses vêtements. Le condamné قال لي انا غنجي عندك مني يعدموني غنجي عندك، ولكن يعطيني في المقابل الملابس ديالك. Mais le gendarme n'a pas accepté. وني هاد le gendarme ما قبلش. Car pour avoir les bons numéros, le condamné doit mourir et non s'enfuir. هاد لو جوندارم قال لي لا ما يمكنش ليا نعطيك انا الحوايج ديالي، حيت لا عطيتك الحوايج ما غتقولش ليا الارقام اللي غادي تربح، خاصك ضروري تموت باش تقول ليا الارقام اللي غتربح، ماشي تهرب. لو كونداني كان باغي يهرب، كان باغي ياخذ الحوايج ديال هاد لو جوندارم هذا ويهرب، وزعما يقولب هاد لو جوندارم يقول لي صافي راه غنجي عندك ونقول لك من بعد الارقام اللي غتربح، ما تقولبش ليه هاد الدركي هذا. لو شابيتر 33. Pour oublier sa situation de condamné, le narrateur pense à ses souvenirs d'enfance et à sa jeunesse, à sa famille et à Pepa, l'espagnol dont il était amoureux. باش ينسى الوضعيه ديالو لو كونداني بدا كيفكر في دوك الذكريات ديال الطفوله ديالو، في الشباب ديالو، في العائله ديالو اللي كتكون من الام ديالو اللي عندها 64 عام، من الزوجه ديالو اللي مجهوله الاسم ومجهوله العمر ومريضه فيزيكمون اي مونطالمون، ومن بنته اللي هي ماغي اللي عندها 3 ans. وبدا كيتفكر حتى في بيبا اللي هي واحد الاسبانيه اللي كان كيبغيها مني كان باقي صغير. لو شابيتر 34. Le condamné révèle son repentir vis-à-vis de son crime, mais il avoue à ceux qui jugent qu'il n'était pas méchant malgré son crime. Le condamné بدا كيتفكر وكيحس بالتوبه والندم على ديك الشيء اللي دار، يعني على الجريمه اللي ارتكب، اللي كتبقى دائما جريمه مجهوله، كنقولوا crime de sang ou bien probablement un meurtre. Mais il avoue à ceux qui jugent ولاني خبر هاد القضاة هادو كي نيتي با ميشون، وقال لهم زعما انا راه ماشي واحد الشخص اللي شرير واخا اللي ارتكبت الجريمه، يعني انا ماشي شخص خايب حيت خطأت وارتكبت جريمه. Il pense à sa liberté d'autres fois، يعني بدا لو كونداني كيفكر في الحريه اللي كان عايشها شحال هادي، او regrette sa mort dans quelques heures، وبدا يعني كيندم على هاد الحياه ديالو اللي غادي تموت من هنا بعض الساعات. Le chapitre 35. Le condamné pense
qu'au moment où il ne reste que quelques heures à vivre. لو كونداني بدا كيفكر في هذوك اللحظات اللي ما غيبقاش ليه يعني بزاف باش يعيش، غيبقاو ليه بعض الساعات فقط. D'autres personnes continuent à vivre normalement en exerçant leurs activités quotidiennes. وديك اللحظه زعما لو كونداني اللي كيبدا يحسب في الساعات ديال الحياه ديالو اللي غيبقى فيهم على قيد الحياه، كاينين ناس اخرين مستمرين في الحياه الطبيعيه ديالهم وكيمارسوا لي زاكتيفيتي، يعني دوك المهام اليوميه والعادات اليوميه اللي كيديروا كل نهار. Chapitre 36. Il se rappelle ensuite le jour où encore enfant, il est allé voir la cathédrale Notre-Dame de Paris. Le condamné بدا كيتفكر واحد النهار مني كان باقي صغير ومشى باش يزور ديك الكنيسة Notre-Dame de Paris. La cloche avait sonné si fort qu'elle avait tremblé tout le toit et qu'il avait failli tomber par terre. Le condamné ديالنا مني مشى لهاد الكنيسة هذه يعني قرب بزاف لداك الجرس مني صونا يعني الارض كامله تزعزعات وكل شيء بدا يعني كيتململ بداك الصوت المجهد ديال هاد الجرس هذا. ولو كونداني كان غادي يطيح حيت كان قريب بزاف ليه. كان هادشي هذا هو التلخيص ديال هاد لي شابيتر، يعني درنا من 31 حتى ل 36. باقي عندنا لو كونداني كاين في الكونسيرجوري. قلنا من لو شابيتر 1 حتى لو شابيتر 21 لو كونداني كاين في بيسيتر. من لو شابيتر 22 حتى لو شابيتر 47 لو كونداني غيكون عندنا في الكونسيير جوري، يعني 48 و 49 غيكون في اخر بلاصه اللي هي لوطيل دو فيل. نتمنى انكم تكونوا عقلتوا على الاحداث اللي شرحناهم في هذا لا فيديو، وكنتمنى اكثر انكم تحاولوا تنوطيو الطريقه ديالكم او بالاسلوب ديالكم مثلا الاهم الاساسيات اللي كاينين في كل فصل باش تبقاو غاديين اونشيني مع لي زيفينمون. الى اللقاء، الى فيديو مقبل ان شاء الله، والى معلومه جديده.